السلام عليكم. طبعا يا جماعة زي ما انتم شايفين الأستاذ عمرو أديب طبعا طلع قال لنا ان البلد 30% من الثروة الداجنة مليانة فيروسات وبتأذي المسلمين وبتأذي البني آدمين. بعد إذنك يا معلم نعرف بس الناس على الشغل الداجن والكلام ده. ما شاء الله قولوا بسم الله ما شاء الله بس وانتوا داخلين كده كل قول معاه بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. طبعا الأستاذ عمرو أديب بيقول كلام كتير. الكلام الكبير اتعلم عليه يا عم محمود. ده عنبر من العنابر في المحلة الكبرى. طبعا العنبر ده احنا بنجيب من المزرعة. المزارع بقى زي ما انتوا شايفين كده طبعا فرخة زي كده. هلا يا أستاذ عمرو الفرخة دي الفرخة اللي قدامك دي فيها فيروس؟ هل الفرخة دي بتأذي البني آدم؟ قال الناس يا عم محمود بيتفرجوا على الفراخ. هل الفرخة دي صحتها دي بتأذي البني آدم؟ طبعا الأستاذ عمرو ما يعرفش اللي هو كده بالكلام بتاعه دوت ويأذي ناس كتير في البلد. 90% من البشر في مصر شغال في الدواجن. الفرخة اللي انت شايفها ده يا أستاذ عمرو فيها فيروس. طبعا اللي محدش عارفه ان في حاجات متعانة في المخازن وثلاجات هي اللي بتجيب الفيروس وهي اللي بتجيب السرطانات. فطبعا النصيحة لأي حد مستهلك لما تيجي تشتري فراخ ممكن سيادتك تتعب شوية وتنزل عند بتاع الفراخ تشتري الفرخة الحية اللي واقفة قدامك. اما الفرخة بقى اللي ملفوفة في كيس، الفرخة اللي بتتباع لك مثلجة دي ما تجيش شمتها. ما يبقاش الفراخ ب 93 جنيه ولا 100 جنيه وتروح تشتري لي فرخه ولا فرختين، فرخه ولا فرختين ب 50 جنيه ولا ب 70 جنيه. ما دوت دي السعود بتاع المخازن تعتبر الفراخ اللي هي المضروبه اللي هم بيجيبوها التجار اللي هم شغالين تحت السلم. انما الناس المعروفه اللي اساميها بتنضرب في البلد ما بيقدرش يجيب فرخه تعبانه عشان سمعته وعشان تجارته وعشان الناس بتاكل من ايده. في ناس امينه وفي ناس مش امينه يا عم عمرو. طبعا في ناس في السوق برضه تجار بتبيع الفرخه التعبان. لا انت بقى اما تقف على فرختك تاخد الفرخه صاحيه توزنها تندبح قدامك. ما تقوليش فيروس بقى يا عم عمرو وتبوظ الدنيا. فرج الناس يا عم محمود على الشغل. بص يا عم عمرو فراخ اهي كبر وطنيه. وعلى فكره بقى اللي الاستاذ عمرو ما يعرفوش اللي 90% من الكتاكيت اللي بتنزل السوق كتاكيت الجيش، يعني فرخه مظبوطه. اتفرج يا عم عمرو على الشغل يا عم عمرو. ده شغل شواكي الصلاه على النبي وكل يقول بسم الله ما شاء الله لا قوه الا بالله. افخم مطاعم بتاخد مننا. دي فرخه يا عم عمرو بقى فيروس لو رميتها لك كده تطلع السما السبعه وتمشي كده يا عم عمرو. اتفرج يا عم عمرو. دي فرخه بقى فيروس يا عم عمرو. جتتها بيضه بالصلاه على النبي. وري يا عم محمود جتتها بيضه يا عم عمرو. يا عم عمرو يا عم عمرو يا عم عمرو احنا بنحترمك يا عم عمرو. طبعا يا عم محمود اهم حاجه الزباين ايوه ما يدوروش على الفرختين اللي هم الفرختين ب 150 جنيه. فرختين ب 150 جنيه والناس بتروح تلم شنطه المزارع وتبيعها. خش يا عم اكل معلم يا عم. انت فاهم يعني محدش يروح يشتري فرختين تبقى الفرخه ب 200 جنيه ويروح يجيب فرختين ب 200 جنيه بس هم قدامه في كيسه مثلجه. كل ده غلط على الناس. الناس دي بتروح تلم العنابر المضروبه وفيها فيروس يلموها يبيعوها. فرختين ب 200 وفرختين ب 150. روح تشوف فراخ صاحيه زي دي كده. فرخه تبقى مظبوطه قدامك بالقبض كده. اتفرج يا عم محمود. دي يا عم عمرو بقى فيروس. استقيموا يرحمكم الله يا عم عمرو. استقيموا يرحمكم الله. بسم الله ما شاء الله لا قوه الا بالله عشان ربنا يبارك.